أخيرا. مرة تعبان شبه مايكل جاكسون. الأخبار يا شباب، مش تخليني مستني الابديت ده ازاي؟ اللي انا عارفه ان في دعك، يلا بينا. وحشني صوت الماشيه. قطع الشنطه ازاي؟ الحاجات اللي استخدمناها في الليفلات التانيه لسه معانا، مديح الكشاف و... في كشاف اهو، ادي الكشاف ده. ايوه كده. انا مش عارف المفروض اعمل ايه، بس نعرف بقى مع بعض. ده الباب اللي احنا جينا منه. الصابون ده بتاع الصابون، مناديل. طيب This elevator has no power. طيب بلاك الاسانسير ما فيهوش كهرباء غالبا، كده لما كلنا هنطلع منه. مكان يعني شكله حلو لحد دلوقتي، شكله حلو، مكان رايق، مكان شكله حلو، في لعب وبتاع. ايه ده، انا بلف حوالين نفسي. طب انا عملت ايه كده؟ طب انا بلف حوالين نفسي ليه طيب؟ في سلم اهو. استنى قضيتني يا اسطى. لحد دلوقتي الدنيا جميله، مش شايف قلق. ربنا ما يجيب قلق يعني، يا رب. يا لهوي لو طفيت النور، في غم. ده شغل متاهات ده. هنا بدأت، هنا اخر مره انا وقفت. طيب ولا انا عارفه لحد دلوقتي ان احنا لازم نشغل الايه، كهرباء عشان الاسانسير يشتغل عشان نخلع من المكان ده، صح كده؟ في بتاع ايه دي؟ ده ايه ده؟ ده مكان شكله رايق، كان شكله رايق. فعاد شغال فوق ولا ايه؟ انا عمال اجود وعمال اعمل حاجات غريبة، مش فاهم ايه ده. انا نطلع فوق. طيب ما ينفعش. طب انزل هنا. ايه ده؟ اطلع تاني يا اسطى. ماشي كده، عشان نعرف بس احنا بنتعامل مع مين. اهو فاند سوبر. ايه ده؟ فين يا اسطى؟ بس فاوند ستينك بومب. هي دي. لا ثواني، انت بتعمل ايه يا اسطى؟ ايه؟ انا ستينك؟ يعني ايه ستينك؟ مش فاهم، انا مش فاهم حاجه. ده احنا هنبدأها كده بقى، احنا كده هنبدأها كده بقى، هنبدأها كده. ماشي، مش هينفع الكلام ده. مش انا لازم اعرف لازم اعرف انا المفروض اعمل ايه. بصوا يا جدعان، انا اكتر حاجه بكرهها في حياتي ان انا ابقى مكان مزنوق وفي حاجه بتجري ورايا، بكره الموضوع ده. ولا انا ملاحظه ان في الوان؟ تمام. ايه اللي هنا ده؟ في حاجه لازم تعمل هنا. لا ما تهزرش. ثواني ثواني، انا ما كانش قصدي. مره تعبان شبه مايكل جاكسون، ومره سحليه، ومش فاهم. دي بتشم. تمام ماشي، انت اكيد مش هتعرف تطلعي فوق. بقول لكم يا جدعان، انا كده بدات اتعصب.
انت عبيط يا اسطى ولا ايه؟ ما تبعد يا عم يا اسطى، فكك يا اسطى بالله عليك، فكك بالله عليك. طب تعال تعال هنا، تعال كده كده مش هتعرف تخش لي، تعال. مبسوط؟ اتكل على الله بقى. انا ما جيتش من هنا قبل كده صح؟ ما كلهم بيودوا على بعض غالبا كده. احنا اصحاب اه؟ هتجيلي ازاي؟ لازم اروح هناك. كلام جميل قوي، حلو حلو. تعالى كده الباب ده. ده ايه؟ فين ده؟ منين؟ ايه وعلي كده؟ اه تمام. خربت خربت. بتاع ده كان بيعمل حاجة. ايوه ده زي عكس كده. انا الفيوز بوكس اللي خدتها دي ايه بقى؟ ايه ده؟ طب تمام انا لازم اروح هناك. طب انا اروح ازاي ده بقى؟ قلت لي كوح كوح. لا لا ما تهزرش ما ت... يا اسطى لا يا اسطى. لا انا كده انا بقول لك ايه، الصوت موترني. اخيرا افتح الباب بسرعه، اقفل الباب اقفل الباب. خلص اه. عايزين 200 عشان نشتري الكارت ده عشان نفتح الباب ده كده. انا فهمت، تعالى بقى. right. ماشي كل ده 15. تعالى نجرب اللعبه دي. ايه دي؟ مش عايز العبها تاني. 10 years later. خش اجيب اديك وزياده. ابع الكارت ده كده. ايوه احنا كده خدنا الكارت صح؟ ولا فين؟ اه برايز هنا ماشي تمام. فين هات يا اسطى الكارت؟ ايوه ينفع ليه لا؟ افتح لي الباب.
second fuse. I can use this to power up the restaurant. لازم يبدو ده حقيقي صح؟ سنة ما اتفقناش على كده. لا ما اتفقناش. ما اتفقناش وانا مش عايز العب. مش عايز اكمل اللعب. مش هطلع في ازاي؟ طب اطلع ازاي؟ بقولك ايه؟ هي جارية بقولك يلا مش فايقلك كفاية الاتنين التانيين فحلك بقى مني. لا حلك مش عايز العب انا. اعمل ايه طيب؟ اعمل ايه طيب؟ لا لا ما تهزرش ما تهزر معاك كارت بس ما تهزرش. طب ايه اللي بيتحرك ده؟ انتوا ماسكين حرامي ولا ايه؟ اتحشرت اتحشرت والله على فكرة مش عادل يا جدع والله ما عادل والله ما عادل. بقول لك ايه نام في نام جوه نام نام. عامل ايه؟ هو في الشبكة دي؟ ادي انا ما كنتش اعرف. ما شاء الله منورين. هو ده ايه؟ ده اسمه كلام ده. فيس بوكس وزفت ايه؟ ده اسمه كلام. بنصور بقالنا بتاع 5 ساعات مش هينفع. بص يا كرياتي وصلوا الفيديو 30 لايك اكمل في حلقه ثانيه. ابقى كده عارف ان انتوا حلقه عجبتكم. 30 لايك مش كتير يعني. ما شاء الله عندنا ما شاء الله جبنا ال 800 اهو. يا رب الحلقه تكون عجبتك. ما تنساش اللايك ما تنساش الاشتراك. اشوفكم في الحلقه الجايه.